كل من أعده وساند ووافق على قانون الجنسية العراقية ليس عراقي، ليس من أم عراقية ولا من أب عراقي ولا من ظهر عراقي ولا من جد عراقي، غريب عميل، عميل سافل، سافل خاضع للمرتشي، من يوافق على أن يلغي دولته وجنسيته ويعطيها للأجانب. وبيا دولة هذه واحد يبقى سنة ويصير بياها. هذول يسموهم بقايا الحجاج بتركيا، شو اسمه، بالسعودية. لما كان الحاج يجي ف6 اشهر يمشي على رجله، لما يوصل الحج يفوت، فيبقى إلى السنة الثانية بمكة حتى يبقى يحج، فتمر عليه سنة سنتين يبقى هناك فيتزوجون. ولهذا طلع من عندهم أسر الآن يشوفه هو مثلا من شو اسمه، من اندونيسيا او ماليزيا او كذا، فشكلوا مجتمع جديد في مكة. ولهذا شو اسمه، السعوديين ما يعتبرون معظم عوائل مكة عربية أصيلة، وصحيح من أصول إسلامية شرقية. ان احنا يريدون هم الشكل، يجي واحد للزيارة ويبقى نايم على راسنا، هو الوساخه مالته، واحنا نسوي نعطيه جنسية عراقية. اي بالحالة هذه وخلال سنتين كافي، سنتين طبوا 3 4 ملايين، بغداد تصير ملا برو، ويصير شو اسمه، كدا خدا، ما ادري شو يسوي، خدا قسم قسم خدا، ما اعرف شلون يحجون هم، شلون يحجون. احنا نصير الله يصير خدا، لا عروبة ولا عراق ولا ابدا ولا ابدا. يتحول. ولهذا نظموا انفسكم ايها العراقيين، ايها العرب، وشنوا حمله ضد هاي الحكومة الغريبة العجيبة الاجنبية التي لا اصل لها ولا فصل في العراق، غريبة غريبة اجنبية عجيبه، ما منها، ما صار بالخلق مثلها ابدا، ما صار انه حكومة تمنح جنسيتها للاجانب. ليش يابا؟ جاينا شنو؟ جاينا برنارد شو؟ من هو جاينا؟ جاينا شكسبير حتى تعطي جنسية؟ جاينا من هو؟ طه حسين؟ مثل صدام حسين من سواها فتح الفلسطينيين لسبب طائفي حتى يزيد السنة على الشيعة. لك هاي عقول، بهاي العقول تشتغلون، تجيبوا واحد لفق لانه شيعي حتى يصير اكثر من السنه. طيح الله حظكم وحظ الشيعة والسنة اللي يقبلون بهالطريقة هاي. لك انا عراقي وبغدادي وحذائي يسوي كل السنة والشيعة خارج العراق، انا شو علي بيهم؟ انا شو علي بيهم؟ على ابوهم لا ابو اللي جابهم. انا عراقي عربي بغدادي، بغداد مالتي. لك يا بغداد سووا عصابات وقتلوهم وذبحوهم، هذول القواويد، هذول اللي يدخلون للبلد باي حق؟ العمال مالتنا قاعدين بلا عمل وماكو سكن. اجي ازحم العراقي والبغدادي على سكنه وعلى بيته وعلى رزقه والطيال هذول ليش؟ شوية تحركوا تصيروا من الشعوب الاخرى. شوفوا شوفوا شوفوا، 80 سنة من القتال والفلسطيني ما تعب. شوفوا الأمة الفلسطينية العظيمة، شوفوا بالحجار يواجه دبابة، وإسرائيل تشكو منهم بالحجار. لكن انتم بالحجار ضربوهم، هم وسياراتهم من يطبون يضربون كسروا الجام مالهم. شنو هذا اجنبي يجي ياخذ الهوية مالتي؟ شنو ياخذ الجنسية مالتي؟ وهذا الغير السد اللي وافق عليها، شنو هذا؟ شنو من ينتمي لاي بلد؟ ما وياهم سنة؟ وافقوا لان طور صفقات، ليش شروا شرفهم؟ انذال.